انا انجاز سويته ب 2025 انه ما فد يوم زعلت امي وابوي، خليتهم راضين علي بكل وقت. السنة هاي 2025 ما سوينا انجازات هواي، فتحنا بيجات، وان شاء الله الطموحات والانجازات تصير عندنا على 2026. عندي بنتي خريجة 23، دفعة 23 صيدلة. ما شاء الله. وتدري التعيين ماكو، فاخذنا لها صيدلية خاصة بها مع امتياز، يعني اجار امتياز، وهذا اكبر انجاز لها يعني. والله الانجاز اللي سويته يعني فتحت المشروع اللي اريده واللي ببالي، ها، وفتحت يعني تعبت يعني ب 2025، الله جبت الانجاز اللي اريده. والله عندي شركة حاليا وجاي اطور بيها ب 2025 لحد 2026 حاليا، الحمد لله. ما شاء الله. انا حبيت اطور من محل ملابس عندي، اشتغل محل ملابس كماليات رجاليه، حبيت اطور من هذا المجال وافتح به ماركات جديدة ونجيب فد موضوع متنوع ومتغير عن اللي موجود بالشارع. نحب نضيف الماركات الاوروبية والماركات العالمية المعروفة. شنو طموحك بالمستقبل تكونين؟ طموحي أكون دكتورة تخدير معروفة على مستوى العالم وخبيرة تجميل، وبعد كذا طموح وإن شاء الله نوصل له. ربي يوفقك ويسعدك ان شاء شكرا الله. جزيلا. شنو تطمح؟ اعين اهلي. اين اهلك؟ مستقبلا للافضل. للافضل. هي اكيد اليوم شغل الملابس وشغل التنسيق فشغله حلوة، وانا اشوف بها طابع من طابع الفن. والله اسمي يعني يمشي بالاسواق. اسمك يصير brand. اي اكيد. يعني على مستوى العراق. اكيد، الحمد لله. يمكن بعدك تحس ما سويت أي إنجاز، بس شنو أول خطوة راح تبدي بيها من هسه؟